منها. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اذكر الله. يقول للشعر حزات وللفعل حزات، ومن جاء على الثنتين يسعد سعدها، يمسخر القيفان سهلة وعسرات، لكل شاعر يوم غنى قصدها. للشعر حزات وللفعل حزات، ومن جاء على الثنتين يسعد سعدها، يمسخر القيفان سهلة وعسرات، ولكل شاعر يوم غنى قصدها. الشعر له حكمه وفي كنت بالذات تصقل من بحور القوافي جددها، لك موقف وقت الأمور المهمات نفسك الفعل الطيب كل شهدها، تقدم ولا رافع عمدها، تشوش للأشراف ما هي حكايات، مواقفك تشهد وكل حمدها، تشوش للأشراف ما هي حكايات، مواقفك تشهد وكل حمدها، قصايدك مثل الحرارة الأصيلات لو طول المركاض مظهر زبدها، ما أقول هم جامل ولا هي مراوات، قول أكثر الشعار واللي نقدها. وسلام يا راعي العلوم الجميلات، يا عماد يا زيزومها يا عمدها، يا نسل قوم ما تهاب المنيات من العياف العنيدة حشدها. ونعم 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 بابو أحمد.